المرامات الترامات راه باقي الشيك محطوط، خاصني الا ما حطيتوش، الا ما خلصتش ما غنخرجهاش غدا. يعني باغي يدخل الفلوس من وراء الوفاة ديال سلمى. بصح تكات عليا راسها هنا، وانت الله ياخذ الحق ماما. الله انا ما نتحاج بنتي غتموت، حتى حاجة ما غتعوض ليا بنتي، لا فلوس لا حتى حاجة ما تعوض ليا بنتي. مشات الحبيبة العزيزة ديالي. حيت كون كانت مرتك وعزيزه عليك وكتحبها، ماتت السيدة انت مكوي، ما تخرجش بال live، ما تخرجش بيه. الناس كلشي عيطوا لي قال لي حشومه عليه، وما تكذبش على الناس. شنو قال في هذا ال live هذا؟ شنو قال فيه؟ قال لهم انا سلمى راه ماتت، راه ماتت، راه باقي الشيك محطوط، خاصني الا ما حطيتوش، الا ما خلصتش ما غنخرجهاش غدا. يعني باغي يدخل الفلوس من وراء الوفاة ديال سلمى. بصح انا الله انا ام، انا انت ام كنشوفك امي انت مكلومه بزاف، انا الدموع في ام عينيك. ما يشهرش ليا بنتي، بركة كفاية كفاية، ما شهرتي وما خرجتي على بنتي، ما يشهرش ليا بنتي. كنشوف حتى حاجة ما غتعوض ليا بنتي، لا فلوس لا حتى حاجة ما تعوض ليا بنتي. مشات الحبيبة العزيزة ديالي، هي تزرع عند الله. هذا غلط. اخر كلمة كانت بينك وبينها؟ اخر كلمة قلت يا ماما تهلاي في غالي ماما. وليدها الصغير. صغير يا 3 سنين. امانه في رقبتك يا ماما، وتكات عليا راسها هنا، وانت الله ياخذ الحق يا ماما. الله انا ما نتحاج بنتي غتموت، كنصبرها، كنقول لها بنتي غتخرجي على رجلك يا بنتي، ما كنتش متوقعه صدمة، راه السبيطار قيامه، ما كنتش متوقعه بنتي غتموت ليا. تغصبش في بنتي يا ولدي، الله ياخذ الحق. غالي مسكين ما داش غالي ماما. كنشوف غالي كنبكي. كيفاش حالك؟ وغالي انا اللي مكبراه ملي تزاد داك الدري طلع من كرش مو، هزيته من الانعاش وطلعته ونعس معاه سيمانه، وانا باقا نقاسي مع غالي. انا اللي كبرت غالي، حتى واحد ما كبرو، انا اللي تمحنت مع غالي، انا وبنتي امينه مشهود الدرب كلهم. الحالة ديال الاخت ديالها مسكينه، الحالة ديال الاخت ديالها ما نقولش لك حاله حالتها يرثى لها. حالتها لا يرثى لها. خوها مصدوم، خوها مسكين صغير. كلشي حنا مصدومين، كلشي مصدوم، جيران، جيران، متبعين جاو عرام، كلشي مصدوم، صحاباتها جاو من اوروبا، كلشي مصدوم، ما تقبلوهاش، ما تقبلوش سلمى، ما تقبلوش سلمى، جميع الزين والمال الدنيا كله ما يعوضش ليا سلمى.